بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم فقط روچ عزت الافراگینیا اما بقول در شامل ده یا حالات که در کلنا حضر حالات باشی اما یه تا کلنا حضر بیایا الخدمت فوندیشن والا هیا کلنیا خدمت محبت سر کنیار اما کیا دی طرح ہے مگه چلو گیا کیا حکومت اور مگه چلو گیا در شهر کچن پشمیان تاکي تو باهر حرکت ہے حالات و جو حالات دور تناشرين أقول تدران تناشرين أنا أقول تدران تناشرين كذا أقول تدران كهلا دفع تدران فله حكومت غام شبيان لك يقود كإدارة غام شبيان إيش ده يعني كي كإدارة يعني كي وتو هيا الخدمات فونديشن هيا كت كلهم كي كوري بشيران أتوا الله بشيران نتا تناشرين كشيء بشيران كذا نقول هيا لا تخيل تدي تناشرين كشيء فاهم وجو حالات دور كهلا دفع تدران كهلا دفع تدران أتغير دي أو بقول دكشان أو بقول دكشان ترى شانتو كمزامين لو بانداي أبغى الخدمات فونديشن ولا أمشي أبغى حياة دي حياة حالات بشي ما كذا رجيان شجاع بيوقو بيشي تمام روي كحالات زكيت تريان أبي جونا كذا تريان أبي جونا كحالات كيسي زكيت تريان أبي ده حالات بغير كائنات وباشا بشيان أجب سبشيان أبغى بارفور حكومة الدرخواست ماكي أبي رأي خبرو كروي أبي رأي خدمات كروي هيا وقول جاي نبتاع